أن حسن الظن بالله لا يستقيم إلا مع حسن العمل، لا يستقيم إلا مع حسن العمل. وأما سوء العمل لا يكون معه حسن ظن بالله إلا شيء يكون في النفس على وجه المغالطة لها لتبقى مصرة على الذنوب والمعاصي. أما حسن الظن حقيقة بالله لا يكون إلا مع حسن العمل. ولهذا نقل نقلا عظيما جدا عن الإمام الحسن البصري رحمه الله أنه قال: إن المؤمن أحسن الظن بربه فأحسن العمل، وإن الفاجر أساء الظن بربه فأساء العمل.